الحق الصيف وماذا بينا ناكلو حاجة خفيفة وبنينه. جبت لكم اليوم سلطة معكرونه بواحد الصلصه بزاف بزاف هايلة. راهو جاي البحر، ديروا حفظ الوصفة هكذا باش تصيبوها. الحاجة الاولى اللي راح نبداو بها نديرو المقارون تاعنا يغلي. غير يغلي الماء نديرو شوية زيت شوية ملح ونخلو المقارون تاعنا يغلي 5 حتى 8 دقائق. نروحو نوجدو la vinaigrette، نديرو زوج مغارف كبار تاع la mayonnaise، نزيدو لها شوية خل ونزيدو زيت زيتون ولا زيت العادية كما حبيتو، وزوج مغارف كبار تاع ياغورت طبيعي، الزعتره، اعشاب عطريه اختياري. نخلطو كامل les ingrédients مع بعض ونخلوها de côté. هنا كي جازو 8 دقائق les pâtes تاعي غلاو، شلتهم بماء بارد باش يحبسوا طياب، ودرت زروديه مغليه مقطعه قطع صغيرة، maïs، طوماطيش كيف كيف مقطعه شوية صغيرة، les cornichons، ال thon ومكعبات تاع ال gruyère اختياري، والزيتون كيف كيف ديروا النوعية اللي تحبوها. ونروح نفرغ la sauce vinaigrette ونخلط كامل المكونات مع بعض. Voilà كيما راكو تشوفوا، كيما تحبوا ديروا الخيار، تحبوا ديروا ال pâté كيما حبيتوا. هنا نروح ندير la farce اللي نديرها داخل البيض، انا نحبها بزاف هذه. ندير ال thon وندير مغرفه مايونيز وندير صفار البيض ونروح نعمر هذوك البايات تاعي. Voilà كانت هذه هي وصفتنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو وتابونيو عند ساره كوك ديزاد. سلام.